السلام عليكم مشاهدينا الكرام. كما كتشوفوا معايا اليوم بغيت ندير معكم فيديو جديد. مشيت للمرسى المهديه مدينه القنيطره، غادي نشريو السمك اللي غادي نمشيو ان شاء الله للطبيعه نشريو الحوت. ان شاء الله غادي نديروا الشوايه ديال السمك وغادي نمشيو للطبيعه، وتبعوا معايا الى الاخير. مشاهدينا الكرام كما كتشوفوا هذه هي المرسى، هي هذه غادي ندخلوا دابا نشريو السمك. ومرحبا بكم عندنا في هذا النهار هذا مشاهدينا الكرام. انا الان غادا المرسى باش نشري السمك. مرحبا بكم في هذا النهار عندنا. انا اي حاجه كنشاركها معكم في هذه الخرجه هذه اليوم، ومرحبا بكم. وما تنسوش تدعموني مشاهدينا الكرام، وشكرا لكم على الدعم والتشجيع. كما كتشوفوا مشاهدينا الكرام هذا السمك مدينه القنيطره، المرسى كما كتشوفوا. مرحبا بكم مهديه. شكرا لك اخي، شكرا لك. مدينه القنيطره، هاد الخيرات البلاد، شكرا بزاف. ثمن مناسب. مرحبا بكم، اجيو عند هاد الاخوان هادو، خير موجود. السمك اللي غادي ندير شويه ان شاء الله في الطبيعه. مرحبا بكم. هذا السمك السردين، انواع من السمك. مدينه مرسى ديال المهديه مدينه القنيطره. مرحبا بكم عندنا ان شاء الله. شوف تصوروا هاد المصاري. كتشوفوا مشاهدينا الكرام، انا دابا كنشعل النار اللي غادي نشوي عليها السمك. كما كتشوفوا هي شويه. دابا غادي نوجدوا باش نشويو ان شاء الله السمك ديالنا اللي جبناه. كاين الميرلا وكاين السردين. مرحبا بكم عندنا في هذا النهار في الطبيعه هذه الرائعه. انا كنشارك معكم كل شيء. مرحبا بكم مشاهدينا الكرام. انا الان كنشوي السمك السردين. مرحبا بكم عندنا. دابا غادي نديروا الملحه. انتم كما كتشوفوا الملحه غير كندردوها من الفوق. انتم كما كتشوفوا غادي نقلب شويه. مرحبا بكم عندنا. غنولي ندير طبقه اخرى باش ندير لها الملحه. مرحبا بكم مشاهدينا الكرام في الطبيعه هذه اللي الخرجه اللي كنشارك معكم. مرحبا بكم عندنا نتوما مشاهدينا الكرام. مرحبا بكم عندنا. السمك طري مازال عاد جبناه من المرسى. مرحبا بكم. هذه الطريقه، المذاق الرائع. كما كتشوفوا مشاهدينا الكرام، حنا الان وجدنا السمك ديالنا هو هذا. كما كتشوفوا شويناه، حمرناه، وانا كنسوي الشويه الثانيه. مرحبا بكم عندنا السمك اللي شويناه اللي جبناه من المرسى، جيناه طري. ومرحبا بكم عندنا في الطبيعه. وهذه الخرجه اللي درت معكم
مشاهدينا الكرام، كنتمنى نكون عند حسن الظن ديالكم، ومرحبا بكم عندي وشكرا لكم على الدعم والتشجيع. كتشوفوا مشاهدينا الكرام الان من بعد شوينا السمك السردين، دابا كنشوفوا الميرلا على الطريقه اللي درت ليها. كتحيدوا لها الامعاء ديالها، كتخليوها غير هكا وكديروها في الشوايه. هانتوما الطريقه كيفاش غادي نشويها. مرحبا بكم. غادي نشدوا دابا الملحه، من بعد غنديروا الملحه، نديروا عليها شويه الملحه بركه لان هاد فيها بركه. دابا مشاهدينا الكرام غادي نشويوها. هانتوما كما كتشوفوا معايا، كما كتشوفوا مشاهدينا الكرام، حنا درنا الميرلا كتشوى، من بعد شوينا السمك السردين. بغينا ننوعوا عاوتاني نديروا انواع من السمك. هو الميرلا الطريقه اللي وريتكم على طريقه شرائح، من بعد درنا الملحه وغادي نديروها ان شاء الله ونشربوها مع ندوزو مع ان شاء الله. وشكرا لكم على الدعم والتشجيع مشاهدينا الكرام، ومرحبا بكم عندي. هذه الخرجه اللي درت اليوم انا كنشارك معكم كل شيء. مرحبا بكم وما تنساوش تدعموني، وشكرا لكم بزاف مشاهدينا الكرام. مشاهدينا الكرام، من بعد شوينا السمك وكلينا، حنا دابا الان كنتمشاو في الطبيعه هذه، الغابه اللي غزاله ديال غابه ديال الطايشه، هنا متنزه ديال مدينه القنيطره. مناظر انتم كما كتشوفوا هاد الاشجار رائعه. انتم تشوفوا هذه غابات يكون فيها البلوط، الفاكهه اللي وريتكم. شوفوا تبارك الله، غابه رائعه متنزه ديال مدينه القنيطره. كما كتشوفوا مشاهدينا الكرام، هاد الاشجار هادو اللي كاينه في هاد الغابه هذه ديال طايشه، كاينه واحد الفاكهه ديال البلوط كتنوض هنا في هاد الاشجار هادو. هذه هي الفاكهه كما كتشوفوا مشاهدينا الكرام، هذه فاكهه البلوط غزاله تبارك الله، فيها بزاف ديال المنافع. هادو هما الاشجار اللي كيكون فيها هاد البلوط هذا. كما كتشوفوا غابه مدينه القنيطره طايشه. مشاهدينا الكرام، الان انا ركبت على هاد العود الخيول ديال مدينه القنيطره، وبغيت نشارك معكم هذه المناسبه هذه. مرحبا بكم عندي، كنتمنى نكون عند حسن الظن ديالكم. ودابا انا غادي ندير دوره في هاد الطبيعه على هاد الخيل هذا، وتبارك الله عليكم وشاهدوني الى الاخر. هاد الخيل تبارك الله ديال هاد المنطقه هذه مدينه القنيطره في هاد الغابه ديال طايشه. ومرحبا بكم عندنا مشاهدينا الكرام.